شلونكم شباب؟ رجعنا لكم فيديو جديد ومشروع جديد. اليوم رح نعمل لكم شيء رهيب. اذا انتم عندكم مرجة فيكم تشربوها وتسقوها بلا ما تدفعوا مصاري ولا شيء، وضلكم مع زيزو. يلا احمد عم يصنعه، يلا يا احمد. رهيب جدا. احمد بيضحك يا شباب. لانه حق المشكلة. احمد ولا اضحك في اليوتيوب العالم كله. الان سوف نملأها. هلا رح نعبيها كلها ونرجع لكم. ورجعنا لكم يا شباب، بس خلص احمد الفيديو بعد عناء طويل. هلا بنفرجيكم المشروع اللي بعد. الان سوف نملأها. بنصحكم الان سوف نملأها. وبنصحكم انه رح تتحمسوا كثير على الموضوع. يلا قولي 1 2 3. شوفوا يا شباب، شوفوا يا شباب مالا سقيت مرج.